عليكم، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم حنشارك معكم طريقة عمل لي تارت او فريز اي تارت او فروي بطريقة سهلة بسيطة والنتيجة تاعها روعة. دوك تفهموا معايا علاش الطريقة لي سامبل تري فاسيل. واش نسحقوا في المكونات تاعها؟ نسحقوا 250 غرام تاع لا فارين، يجوكم زوج كيسان اللي ما عندهمش الميزان. نسحقوا 125 غرام تاع مارغرين تكون طريه، تكونوا خرجتوها من الفريجيدار. حبه بيض بلس لا فاني اون بودر ولا ليكيد. الوغ نبداو طريقه التحضير اللي تري سامبل كيما قلت لكم. نحطوا لا فارين تاعنا 250 غرام، نزيدوا الزبده تاعنا لا مارغرين اللي هي 125 غرام، نديروا حبه البيض تاعنا، حبه بيض. على هذه اللي قلت لكم لي فاسيل، ستادير تحطي كلش على خطره وتلميها. لا فاني ونلمو لا بات تاعنا. ما نعجنوهاش، نلمو برك. فوالا كما قلت لكم يتلمت معنا لا بات تاعنا. و الحاجه اللي سهله في هاد لا ريسيت سي كو ما نخلوهاش تريح في الفريجيدار ولا في المجمد في الكونجيلاتور. تم تادير نديروها، نحطوها ديريكتومون في المول تاعنا، مول لا تارت ولا لي مول لا تارتولات، ونطيبوها ديريكتومون. سي بور سا قلت لكم الوصفه سهله. و هاي تنحلوها غير باليدين. كاين يحلوها على بابي كويسون ولا على ساشي ولا، مي انا نحلها ديريكتومون في المول هكذا سافات بلو فاسيل. وهكذا تكونتروليو شحال ستادير السمك تاعها، تكون رقيقه خشينه كيما حبيتو. دونك تشوفوا معايا نبسطوها، نحلوها غير باليدين، ابخي نبداو نسقمو فيها. الوغ هاو لو فون دو تارت تاعنا بعد ما حليتو كامل سقمتو. فوالا تسقمو كامل لي كوتي، تسقمو. وتاني بور لي ميني تارتولات تاني لا ميم شوز، نحلو غير بيدينا لا بات، نبسطوها شويه، نحطوها في المول تاعنا ونجو نسقموها. يعني طريقه سهله فريمون. en quelques minutes ديروا كامل لا تارت فريز تاعكم. ميم لا كريم باتيسير دوك تشوفوا معايا الطريقه لي تري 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 فاسيل. فوالا الوغ دوكا نطبوهم كامل على دون فورشيت. البنات الوغ نخلو لي فون دو تارت تاعنا يطيبو ونجو نديرو لا كريم باتيسير تاعنا. الي تري سامبل رياليزي. واش نسحقو نص لتر حليب، مغرفه كبيره تاع مارغرين، حبه بيض بلس 2 جون دوف،
حباب ان فونتي بلوس دو جون دوف، ليكستري فاني، 4 مغارف كبار تاع سكر و 3 مغارف كبار تاع مايزينا. الوغ واش نديرو؟ نحكمو البيض تاعنا، نديروه في كاسرونه بلوس سكر، نخلطوهم بيان باش يذوب شويه هذاك السكر. تما هنا حنديرو بارد في بارد، كلش بارد في بارد، ونخلوها على النار تعقد. كاين يديروا قبل الحليب ومن بعد يخلطوا لي زو كامل. نو نو، حنا نديرو كلش بارد في بارد، تخرج مانيفيك، يخرج لو ميم ريزولطا. الوغ نخلطوا شويه باش يذوب شويه السكر، نزيدو لا مايزينا تاعنا، ليكستري دو فاني، نسموها لا فاني، ونخلطو هنا بيان باش ما يكونوش لي غرومون من بعد. وانا نسيت على لي كوتي هنايا باش ما تقعدلناش السكر مع لا مايزينا. وهكذا كي تشوفوا كلش دار تبداو تزيدوا الحليب بارد كيف كيف بشويه وتخلطوا. يعني دوك تشوفوا الريزولطا يخرج كيف كيف كيما لوطر فاصون تاع دو بريباري لا كريم باتيسير، تخرج ليس بيان. كي نخلطو كلش دوكا نخلوها على النار تعقد. دونك نحطوها على النار هاديه ونكملو نخلطو، ما نحبسوش تخلط حتى نتحصلوا على كريم ليس عاقده. تما نطفو النار ونزيدو لها المغرفه تاع الزبده اللي قلت لكم عليها. فوالا نطفو عليها ونزيدو لها المغرفه تاع لا مارغرين اللي قلت لكم عليها. فوالا ونكملو نخلطو. فوالا لا كريم تاعنا راهي واجده معنا كيما راكم تشوفوا، جات بيان ليس ما فيهاش دي غرومون. هايليك مانيفيك. نغلفوها بفيلم غذائي ونديروها نخلوها تبرد شويه ونديروها في الفريجيدير ونتلاقاو في لا ديكوراسيون تاع لي تارت تاعنا ان شاء الله. بعد ما بردت لا كريم باتيسير تاعنا غطيناها بفيلم غذائي. لازم الفيلم الغذائي يلتوش هذيك لا كريم فوق لا كريم ديريكتومون باش ما تكونلناش هذيك الطبقه من الفوق. نديروه يبرد شويه في الفريجيدير ونرجعوا باش نديكوريو لي تارت تاعنا. هم لي فون دو تارت تاعنا طابو هذيك طابو مانيفيك. الوغ نخلوهم يبردوا شويه ونديروا لا كريم تاعنا تبرد شويه ونتلاقاو بوغ لا ديكوراسيون. ا توت الوغ. فوالا البنات دونك نديروا هنا لا ديكوراسيون تاع لي تارت تاعنا. الوغ لا كريم تاعنا ولا خليتوها بزاف في الفريجيدير كي تخرجوها تقدروا تجوزوا لها الباتور ولا بالفوي. انا هنا جوزت لها غير بالفوي باش تطلق روحها شويه. فوالا وين رمارك ثاني بوغ لا بات ديالنا، لا بات اللي درنا بها لي فون دو تارت
ولا حبيتو تجيكم شويه سكري ديروا لها 2 مغارف سكر كلاص في الديبي. انا ما درتلهاش سكر كلاص، جو لا بريفير هكذا. مي ولا حبيتو تكون سكري ديروا لها 2 مغارف سكر كلاص. دونك نعمروا لي الطاغط تاعنا. فوالا دونك نكملو التزيين تاع لي الطاغط تاعنا. بور لا ديكوراسيون تاع لي تارتلات كل واحد كيفاش يحب. نوري لكم برك هنا كيفاش نقطعوا لا فريز تاعنا باش نديكوريو بها. دونك نقطعوها من الفوق لتحت بلا ما نلحقوا لتحت كامل. باش ولا راكم تشوفوا معايا بيان. نجو نفتحوها هكذا على شكل ورده هكذا ونديكوريو لا تارت ديالنا. هذه حنديرها بالتوت بلي فرامبواز. البنات بعد ما كملنا لا ديكوراسيون تاعهم نجو نديروا لهم لا جولي. لا جولي باش يعني نحافظوا على لي فروي تاعنا و فوالا باش ما يخسرولناش ويعطيها لا بريونس تاني لا تارت تاعنا. الوغ ندهنوهم كامل. وحبيت نقول لكم جوست بور لا بات، انا لي ميزور اللي عطيت لكم درت بها اون بات يعني الكبيره هذه، واستدرت اون اوتر بات درت بها لي بتي تارتولات هذوما. فوالا واللي ما عندهمش لا جولي يقدروا يرومبلاسيوها بالكونفيتور، نيمبورط كال كونفيتور يديروا لها عسل قارص و سا رومبلاس لا جولي. فوالا هادو هما لي تارت تاعنا. هذا هو الشكل النهائي تاعنا بعد ما ديكوريناهم كامل. الوغ ان شاء الله تجربوهم وتنجحوا فيهم، سورتو مع رمضان اللي راهو جاي تسيوهم في السهرات الرمضانيه تاعكم. ان شاء الله نصوموا كامل بصحه ولهنا. الوغ ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم، يا لا بروشين فيديو ان شاء الله. سلام.